المنتخب المغربي يتوج بكأس افريقيا للمحليين شان كامرون 2021. عموته يصنع التاريخ مع فريق ممتاز بث فيه روح كبيرة ياسر باش الفريق هذا يتوج بالكأس الثانية على التوالي في تاريخ بطبيعة المغرب. مبروك للمغاربة الكل اللي يتبع فيها، برشا مغاربة تتبع فيها في القناة هذه. نحييكم الناس الكل، نسلم عليكم الناس الكل، ان شاء الله مبروك، ان شاء الله ديما الافراح للكرة المغربية. مش غريب عليها التتويجات صراحة. اليوم شفنا مقابلة تربحت وما تلعبتش، خاصة في الشوط الاول، شوط تكتيكي، خاصة المقابلات هذه نتاع النهائي معناها تتفك فكان. فريق المغربي اليوم جاي كونتر فريق معناها مش ضعيف كمان، فريق معناها قابل هدف برك. صحيح في الهجوم ماهوش فريق قوي برشا، اما فريق الدفاع متاعو محصن، روح كبيره برشا كما قلنا للفريق المغربي. الفيديو هذا لازم يوصل اكثر عدد ممكن معناها من لي جيم، ان شاء الله نوصلوا 10000 جيم، علاش لا؟ دونك عاونونا باش نوصلوا الفيديو هذا ل 10000 جيم. كانك جديد في القناه تعمل ابوني، وبالطبيعه تكتب كومنتير رايك في هالمقابله هذه. رغم اللي مقابله الفوليوم دو جو ما شفناش فوليوم دو جو كبير ياسر بالطبيعه باش نحكيو عليه، اما الانتصار جاء، الفرحه جات كما يقولوا 1 2 3 4 ماروك اي لو بلو فور. مبروك مره اخرى، ونحلوا بالطبيعه المباراه هذه اللي تفرجت فيها صراحه بالعاطفه اكثر من اني محلل نتاع كوره. قبل ما ندخلوا للتحليل، كيف تشوف انت فريق الرجاء بالطبيعه المغربي والوداد البيضاوي في الدومي فينال في النصف النهائي بتاع تشامبيونز ليج الافريقيه، وكتشوف النيفو نتاع البطوله المغربيه وكيفاش تلعبت في اخر دقائق، اخر معناها المباريات، النسق اللي شفناه في البطوله المغربيه، الاهداف، المراوغات، النضج التكتيكي نتاع اللاعبيه، تقول 100% انه بالطبيعه المنتخب المغربي هو باش يهز البطوله هذه. مبروك مبروك مبروك، فرحه كبيره برشا. دونك اليوم نحكيو على التكتيك ونحلوا المباراه هذه، فيها برشا عاطفه. كما قلنا المنتخب الوطني المغربي اللي دخل بالتكتيك 4-2-3-1، نفس التشكيله نتاع المباراه الفايته. شفنا صراحه الشوط الاول ما فيش فوليوم دو جو كبير برشا، الشوط التكتيكي بالاساس قدام فريق يلعب في السيستم 4-1-4-1 مسكر التالي، معناها يحاول كيفاش يقلق المروك، ما يخليهاش توصل للمناطق نتاعو، بما انه يعرف رحيمي سم اليوم بوازون اللاعب هذايا، معناها بالجري نتاعو بالمراوغات نتاعو يفرض عليك باش تعمل عليه الخطا. جاب العديد من الاخطاء اليوم شفناه في الشوط الاول، حتى كما شفناش الاختراقات شفناها تحرك صراحه. بالطبيعه الشان هذه فيها برشا ايجابيات باش نحكيو عليهم، فيها زاده سلبيات يلزم العموته يحاول يصلحهم باش بالطبيعه يحاولوا اللاعبين يستنفعوا من الحاجات هذه. كان نحكيو على الايجابيات، شفنا الروح نتاع الفريق، شفنا لي بالاريتي خاصه في الدوره هذه. بوفتيني اليوم يسجل هدف اخر، بالطبيعه زوز اهداف جاو من ركنيه. شفنا المنتخب الوطني المغربي حتى كيف يسجل هدف ما يوخرش التالي. شفنا صراحه عموته كيفاش يعطي الاوردر للاعبيته باش يقدموا لقدام، يكملوا يعملوا البريسينغ ويلوجوا على الهدف الثاني، وذاك اللي شفناه صراحه في العديد من المباريات. رحيمي هداف نتاع البطوله ب5 اهداف، الكعبي 3 اهداف، وراه برشا ايجابيات كيف معناها برشا ملاعبيه يستحقوا ان يكونوا في الفريق الاول. حليل وزيد لازمك تعمل نظره على الفريق هذا. كان نحكيو على السلبيات نتاع المباراه هذه، هو انه المنتخب الوطني المغربي ما لقاش الحلول ولا ما لقاش كيفاش يخرج الكره من الدفاع والهجوم. كانت تخش عليه نوعا ما في ردهات معناها من الشوط الاول حتى في الشوط الثاني ما فماش وسط ميدان. وسط ميدان مش قاعد يخدم على قاعده، بما انه نشوفوا في الملاعبيه نتاع الفريق الوطني المغربي يلوحوا في كره من الدفاع للهجوم، والا يعطيوها تمريره قصيره اللوطه. جبران وبمعمر ما كانوش يخدموا في خدمه كبيره. زاد الكثافه العدديه الدونسيتي نتاع الملاعبيه نتاع المنتخب المالي ما خلاوش بمعمر وجبران يلعبوا باريحيه. حبيت انه يتحملوا مسؤوليه اكثر، يمشوا ياخذوا الكوره. نحكي على جبران وبمعمر ياخذوا الكوره من الديفونسورات، معناها من المدافعين. علاش لا المدافعين يحلوا ولا جبران وبمعمر يمشي في الوسط، وهكاك بالطبيعه السعداوي يتيح، حفيظي يتيح، علاش لا رحيمي، وتتخلق الحلول. والا نشوفوا الفلكسيبيليتي نتاع الملاعبين والنضج التكتيكي اكثر. وعلاش لا يولي يلعب 4-3-3 كيف يتيح الحفيظي ولا يتيح السعداوي. ما شفناش صراحه معناها الملاعبيه تبدل في المراكز نتاعها معناها برشا. هذاك علاش
علاش المنتخب المغربي قال العديد من الصعوبات في الشوط الاول باش يحاول يوصل الكره للمهاجمين، رغم اللي شفنا استثناءات قليله من الرحيمي. الشوط الثاني بدا بنفس النسق نتاع الشوط الاول، صعوبات نوعا ما في الوصول للهجوم من قبل بطبيعه المنتخب المغربي، لكن فما حاجه بوزيتيف انه ما خلاش المنتخب المالي يوصلوا للمناطق نتاعو. اليوم زنيتي تبارك الله عليه الحارس مرمى ذا العملاق اللي ديما ياكد في المباريات اللي هو حارس كبير، وكيبدا زنيتي يلعب وراك تكون ديما متمان. صراحه شفناه كيفاش نحى باراد تيتا تيت، خلى الفريق نتاعو والا المنتخب نتاعو في المباراة، وكان صراحة ديسيزيف في المباراة هذه. بعدها شفنا كيفاش من دقيقة 60 شفنا المنتخب المالي بدا يخرج من المناطق نتاعو، كيف المروك بدات تقوي في النسق، الزوز منتخبات بدات تخمم في ربح المباراة وفي تسجيل الهدف باش تسهل المباراة على روحها، باش من بعد تعرف كيفاش تجاري المباراة وما تخليش المباراة تطويل اشواط اضافية من بعد يولي فما الارهاق. شفنا صراحة معناها 30 دقيقة الاخرى مش خايبة، شفنا نسق، شفنا اللاعبية تحروا، شفنا معناها الكور كيفاش ولات تخرج من المنتخب المغربي من تالي، كيفاش ولات تخرج خاصة من لي كوتي، بما انه لي كولوار نتاع المنتخب المالي ولاو ما عادش موجودين بكثافة في المناطق هذيك. سورتو النمساوي البارتي اليمين خدمت المليح، عرف المنتخب المغربي انه كانش يقعد يخرج في الكره من الوسط باش يلقى صعوبات، هذاك علاش ولينا نشوف الكره تخرج من لي كوتي. ما شفناش اختراقات كبيره برشا صحيح، لكن شفنا فرصه مهمه برشا وقت اللي الحفيظ يعطاها معناها في الظهر في الانترفال اللي خذاها رحيمي، ورحيمي يحط الكره لبرا كان ينجم يماركها. فما فوت بعد ما رحيمي شاط الكره، هذاك علاش بالطبيعه الاربيتر رجع للفار. كانت تنجم تحسب بينالتي، لكن حسيت انه رحيمي بعد ما شاط الكره صارت عليه الهفوه وكانت صحيحه صراحه الهفوه. اما بعد ما شاط رحيمي كما قلنا المنتخب المغربي كما حكينا وقلنا بعد ما يسجل هدف يقعد في المباراه، يحب ديما معناه يلوج على الهدف الثاني، روح صراحه كبيره برشا، اندفاع كبير برشا، ومعناها ملاعبيه ما همش خوافين، ملاعبيه معناها تحس عندهم الكبرياء، عندهم الروح الانتصاريه، تحب تفرض الجو بتاعها، تحب تفرض عليك وتهيمن عليك وتخليك في المناطق نتاعك. مالي ما فهمت شيء، ولينا نشوفه في المغرب تكون خير معناها بعد ماركات الهدف الاول. وجاء الهدف الثاني بالطبيعه ما حكيناش على الهدف الاول اللي هو من توزيعه ركنيه دقيقه 69 بالراس بوفتيني، والهدف الثاني من الكعبي دقيقه 79. المنتخب المغربي عنده امور وعنده حب مع دقيقه 9. دونك زوز اهداف جاو من باليريتي، ونعرفوا في الكوره كما حكيت في الفيديوهات اللي فاتوا كما تلقاش الحلول اللي باليريتي هما احسن حل. وشفنا كيفاش صراحه المنتخب المغربي عرف كيف يشوف المباراه هذه، وعرف كيفاش معناه ما يخليش المنتخب المالي حتى يسجل هدف الشرف. مبروك مبروك مبروك، حاجه كبيره برشا، انجاز كبير برشا. الشان ديما تحضر ملاعبيه وتكون ملاعبيه تعطي خبره باش تتعب الفريق الاول اللي هو المنتخب المغربي الاول بقياده حليلوزيتش، اللي ان شاء الله يعمل نظره على الفريق هذا، على خاطر فما العديد من الملاعبيه اللي ينجموا نقولوا بالتونسي يتمشمشوا وتلقى فيهم دي كاباسيتي كبار برشا ينجموا ينفعوا لك المنتخب متاعك. مبروك مره اخرى، ان شاء الله ديما تتويجات للكره المغربيه. نسلم عليكم على الاخر، كما قلت لكم ما تنساوش ان شاء الله نوصلوا الفيديو هذا ل 10000 لايك. نشوفكم فيديوهات جايه انجازات اخرى، نقول لكم بسلام.